يا ترى ليه الفيلم ميكرز والكونتنت كريتورز بيصوروا بزوايا مختلفة؟ وهل الزوايا دي ليها معنى؟ النهاردة هنتكلم على أهم 9 زوايا للتصوير السينمائي، يلا بينا. خلينا نبدأ بالتكنيك الأول اللي هو اللو أنجل أو الزاوية المنخفضة. أي زاوية تصوير تحت مستوى عين الكاركتر بنسميها الزاوية المنخفضة. والسؤال ليه بنستخدم زاوية منخفضة في التصوير؟ عادة بنستخدم الزاوية المنخفضة عشان نبين الكاركتر قوي ومسيطر، والتكنيك ده مناسب جدا لإظهار البطل أو الشرير على السواء في الفيلم. وزاوية التصوير دي ممكن تبقى زاوية بسيطة أو زاوية جامدة، وزي ما انتم شايفين في المشهد ده من فيلم لاين كينج، سكار في المشهد كل حاجة فيه بتقول إنه شرير. استخدام الألوان الغامقة، الدخان، تعبيرات الوش، بس المشهد كله بيكمل باستخدام زاوية التصوير المنخفضة. أما التكنيك التاني فهو الهاي أنجل، وده عكس اللو أنجل. بدل ما الكاميرا تبقى واطية وبتبص لفوق هنلاقيها عالية وبتبص لتحت، والتأثير هيكون عكسي. بدل ما الكاركتر يبان قوي ومسيطر هيبان ضعيف وغلبان. واحيانا كتير بنستخدم الزاويه العاليه والزاويه المنخفضه في نفس المشهد عشان نعمل تباين ما بين القوي والضعيف. وممكن نستخدم زاويه تصوير عاليه جدا وده اسمه الاريال شوت او التصوير الجوي، وده بيستخدم عاده في المشاهد الافتتاحيه عشان نشوف المكان او البيئه المحيطه او شكل مدينه او اللاندسكيب. زي ما احنا شايفين في المشهد ده من فيلم افنجرز، هنلاقي المخرج يستخدم زاويه تصوير عاليه عشان نبين الافنجرز اكنهم في موقف ضعف واكنهم محبوسين. فزاوية التصوير دي بينت أكن الفيلن هو الأقوى وإن الأفنجرز في وضع لا يحسدوا عليه وكأنهم وقعوا في مصيدة، وده اتحقق بزاوية التصوير العالية اللي خلتهم يبانوا ضعاف. فزاوية التصوير بتساعد على فهم المشهد بطريقة أحسن. التكنيك الثالث هو التصوير الرأسي أو أوفر هيد شوت، وده بيبقى تصوير بزاوية 90 درجة من أعلى، وساعات بنسميها بيردز آي فيو. والتصوير ده بالذات بيبقى مناسب جدا لتصوير المشاهد اللي فيها حركات معقدة زي مشاهد القتال أو مشاهد مسرح الجريمة. زي المشهد ده من فيلم ذا ماستر، استخدام التصوير الرأسي بيبين الشخصية فاقدة للوعي على ظهر السفينة وشايفين في نفس الوقت البحارة، فبنفهم اللقطة من غير ولا كلمة. أما التكنيك الرابع فاسمه The Dutch Angle. في التكنيك ده بنميل محور الكاميرا الإكس بحيث يدينا انطباع إن في حاجة غلط في المشهد، فممكن يدي إحساس بعدم الارتياح أو الهوس أو إحساس الحيرة أو الترويع، وبيستخدم ساعات في زيادة التوتر في المشهد. والمشهد ده من فيلم Mission Impossible الجزء الأول بيوضح تأثير الدوتش أنجل. التكنيك رقم 5 The Eye Level Shot أو التصوير في مستوى العين، وده تصوير متعارف عليه، وده من أكتر أنواع التصوير طبيعية وبيكون مريح للمشاهد. والنوع ده من التصوير ما بيديش أي انطباع عن الشخصية عكس الزاوية العالية أو الزاوية المنخفضة، وده مش معناه إن النوع ده من التصوير مش شيق ويخلي المشاهد يتفاعل معاه. زي ما انتم شايفين المشهد ده من فيلم The Wolf of Wall Street بتاع ليوناردو دي كابريو، بيتكلم مباشرة للكاميرا في مستوى العين، وهنلاقي الطريقة دي مع حركة الكاميرا خلت المشهد شيق جدا. أما التكنيك السادس فهو الشولدر ليفل شوت أو التصوير في مستوى الكتف. لو قلنا إن الآي ليفل شوت هي أكتر تكنيك طبيعي، فالشولدر ليفل شوت تاني أقرب تكنيك طبيعي في التصوير. وممكن نعتبر النوع ده من التصوير زي تصوير اللو أنجل بس من غير ما تحس إن الشخصية قوية أو مسيطرة. وعادة بنستخدم التكنيك ده في المحادثة بين شخصيتين لما يبقى فيه ديالوج في المشهد، وممكن يستخدم كمان في المشاهد اللي فيها فرق طول بين الكاركترين في المشهد اللي بيعني بالتبعية التباين في القوة، وبنسمي الأوفر شولدر شوت الOTC. أما التكنيك السابع التصوير في مستوى الخصر The Hip Level Shot، وده عادة بيستخدم في أفلام الكاوبوي في المشاهد الكلاسيكية زي ما انتم شايفين في المشهد ده من فيلم The Good, The Bad and The Ugly. هنلاقي الكاميرا بتتنقل ما بين الهيب ليفل شوت والاي كلوز اب عشان تبين التنشن ما بين المتنافسين في اللقطة دي. أما التكنيك الثامن فهو الني ليفل شوت أو تصوير من مستوى الركبة، وممكن نعتبر في التكنيك ده إن بنضاعف مستوى زاوية التصوير المنخفضة، وده بيخلينا نشوف تفاصيل أكتر ما نقدرش نشوفها في الوايد شوت زي المشهد ده من فيلم فورست جامب.
هنشوف بالتفصيل اللي بيحصل لفورست من شخص عاجز بيمشي بالعافية لواحد بيجري بكل حرية. واخر تكنيك معانا هو الجراوند ليفل شوت، وهو التصوير من مستوى الارض. التكنيك ده بيدينا ستايل مختلف للتصوير، بحيث ممكن نمشي مع الكاركتر او نشوف تفاصيل في المشهد ما بنشوفهاش في التصوير العادي. ومن احسن المشاهد اللي اتصورت بالتكنيك ده هو المشهد ده من فيلم ذا شاينينج. المشهد ده فيه كتير من الحركة، وهنلاقي الكاميرا ماشية ورا العجلة. مزج طريقة التصوير دي مع الموسيقى والمؤثرات الصوتية والباترن اللي على السجاد خليته من المشاهد المميزة جدا في تاريخ السينما العالمية. قولي في التعليقات تحت ايه اكتر تكنيك عجبك في زوايا التصوير، ولو عايز تعرف ازاي تعمل تكوين صورة صح زي ما بيعملوه في الافلام شوف الفيديو ده. ولو عجبك الفيديو ما تنساش تدوس لايك واشترك في القناة وفعل الجرس، ونشوفك الحلقات الجاية. سلام.